ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر إني لأظنك يا فرعون مسحورا فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناهم معه جميعا وكلا من بعد لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا وبالحق أنزلناه والحق نزل ما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا فالقرآن فرقناه لتلقى للناس إلا مقسم نزلناه تنزيلا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا الذين أوتوا العلم قل يا العالم يخيرون لرزقا سددا ويقولون سبحان وعد ربنا إن كان لمغفور ربنا يفعلا ويخيرون لرزقا يبقون ويزيدهم خشوعا. الله أكبر. الله أكبر. قل ادعوا الله بدر الرحمن أيما تدعوه فدعوا الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغوا بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له من الذل فكبره تكبيرا. الحمد لله الذي أنزل على عبد الكتاب ولم يجعل له وجها قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيها أبدا وعند الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت لم تخرج من أفواههم يقولون إلا كذبا فلعلك باق نفسك على آثارهم لم يؤمنوا بهذا الحديث فإن جعلنا مع الأرضين تلا لنبلوهم أيهم أحسن عملا فإن لجاعلون مع علي صيدا زرزانا بالستان أصحاب الكهف فرقم كانوا من آياتنا عذابا إذا بالفتية إلى الكهف وقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على قلوبهم فقال ربنا رب السماوات والأرض لا ندعو من دونه إلا قل كل إن شتت هؤلاء كما اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم من افترى على الله كذبا فإذا اعتزلتم ما يعبدون إلا الله فهو للكهف ينشر لكم ربكم برحمته وهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور الكافرين ذات اليمين وإذا غربت تخذتهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آية الله من يهد الله فهو مهتدي فلتجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقبا نقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وقلبهم ذات اليمين وقلبهم وتحسبهم أيقاظا وهم رقبا نقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وقلبهم باتت علي بالمسجد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثنا للصالح بين قال قائل منهم قبل بسم قال لبثنا يوما أو بعض أيام قال لبثنا يوما أو بعض أيام قال بل لبثتم يوما أو بعض أيام قال ربكم أعلم ما لبثتم فبعثوا أحدكم وباريكم وهذه المدينة فلينظر أيها أسقاطها من فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشركن بكم أحدا إنه ينزل عليكم يدمكم ويديكم في بلاد من في ملة لن تفلحوا أبدا وذلك عطنا عليم ليعلم أن وعد الله حق وأن ساعة لا ريب فيها إذ عظمنا بينهم فقال ابن عليهم بني ربهم أعلم بهم قال الذين غلموا على أمر لا تتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم قلبهم ويقولون خمسة سادسهم قلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم قلبهم ربي يعلم ما يعلم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مرا ظاهرا ولا تستفت بهم من أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا إن شاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني بالأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وزادوا تسعا قل الله أعلم ما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به واسمه ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه حداوة ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون ولا تدع عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تدع من أقبل قبله عن ذكرنا واتبعوا وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم من جاب اليمين ومن جاب لكم من أعطنا العالم نارا أحد من صراطك وإن سقط من شكا بمعنى قلبه ليشفي الوجوه ويشتري مثلا مرتفقين الذين عملوا صالحات إنا لا نزيد من أحسن ولا أولئك لهم جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون أصحابنا من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من صدر ويستبرقون يتقون الرواقن محسبات وحسنت مرتفقا.